الاخوة الكرام، مرحبا بكم من جديد. معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه، قناتنا وقناتكم كاملين. الخوت ديالي، اليوم شاهدنا القمه النارية ما بين الاسبان والانجلترا، ما بين مانشستر سيتي الانجليزي وما بين ريال مدريد الاسباني الملكي اللي عنده خبره كبيرة في دوري ابطال اوروبا. المباراة ديال الذهاب انتهت هدف مقابل هدف واحد، والخاتمة غادي تكون في ملعب الاتحاد الأسبوع الماجي إن شاء الله. يوم الأربعاء غادي تكون تما الحسم، يا إما ديال نادي ريال مدريد يا إما ديال مانشستر سيتي. الخوت ديالي، بالخبرة الكبيرة ديال نادي ريال مدريد، ريال مدريد قادر أن يفوز على مانشستر سيتي، كما سمعنا تقرير ديال المدرب ديال مانشستر سيتي غوارديولا. قال لهم في التقرير اللي ديال المؤتمر الصحفي، قال لهم ان نادي ريال مدريد لديه خبره كبيرة في دوري ابطال اوروبا، والملكي يبقى ملكي. الخوت ديالي، بغيتكم تعطيوني رايكم نتوما في التعاليق على المباراة ديال اليوم. كيفاش جاكم فينيسيوس نجم المباراه؟ وايضا نجم المباراة واللي دا الجائزة ديال هذه المباراة هو دي براون، النجم البلجيكي ونجم مانشستر سيتي. خوتي، بلبلوها في التعاليق وبغيتكم رايكم، شكون في نظركم غادي يتاهل النهائي، الريال ولا السيتي؟ كنتظركم في التعاليق. شكرا لكم، كان معكم الاخ رضا من قناة عالم الرياضه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.